ايراداتها مثلا لما اتعرض في مصر، لان هو اخد عرض عالمي، اتعرض في مصر ما جابش مثلا ارقام كبيرة، ما جابش حتى الارقام اللي الافلام الانجليش بتجيبها في مصر. اللي هو لو فيلم حلو مثلا ممكن يجيب ما يقارب 20 مليون جنيه مثلا، اللي هو كأقصى رقم يعني. ما جابش، ما جاب رقم اقل يمكن يعني قليل جدا مقارنة طبعا بالارقام البوكس اوفيس اللي انا بسمع عنها. فالافلام الوثائقية اخدت اتجاه بسبب ده، اخدت اتجاه آه انها تكون في التلفزيون، مع ان اصلا المؤسسين بتوعها لما قالوا احنا عندنا اظهار واقعية ما قالوش كده وسكتوا، لا، ده قالوا ان هما هيعرضوها في اماكن معينة، مش في اي مكان، احنا هنعرضها في الاماكن اللي الناس